السلام عليكم، هلو شباب، بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ جيتكم فيديو جديد، معاكم MN. واليوم الفيديو راح يكون عن ترند سميرة اللي يخبصونا بيه خبص. وقبل لا نبلش في الفيديو، لا تنسى الاشتراك في القناة وترحموا على شهداء فلسطين، ونبلش بالفيديو. افتح لها الحاكية، العباس عليك، هسه بس اشليلها، والله خليها توقف لك للحلب والله. الله على الثقة، الله على الثقة. يعني شايف واحد يحكي ويا الجاموسة، يا خاباك مرته مو جاموسة. نشوف الفيديو. سميرة، هو سميرة، سميرة، انا شاد راية العباس، عود عندني ما بيعك، الله شاهد، الا بالسجن. لا، ليش بعتها؟ شنو تكذب علينا؟ تكذب عليها؟ انت وين لقيها كلاوات؟ العباس علي، كورشت بذانها يالا. كورشت بدانها، يعني حركت بدانها، يعني على اساس انا عارف؟ والله ما أعرف. شلون ما تنكت؟ جيرة بقصة حسني، والله بيوم ما باعها. سميرة، يو يو سميرة، يلا في مان الله. يا اخي شوف الثقة اللي عندهم. يعني يا اخي اني صاحبتي اذا راسلها ما اعتقد راح تجاوبني لو لا، وهاي ما شاء الله يخابرها ويسوي حركات. والله لو مصاحب لي جاموسة احسن لي. شنو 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 ايش قلت؟ والله ما ادري، والله قمنا نحول على ترند الحيوانات، ما شاء الله. نشوف الفيديو اللي وراه. شغلتك لولا طزك يا طبعا هذه واحدة الله يشفيها. والله شفناها، والله شفنا ظافرك، والله شفناها، كيف علينا. بس كام تشلبت؟ هاي البنية فيديوهاتها كلها تصور بظافرها، عباك بس هي عندها اظافر ما شنو وين ود الاهل وين؟ يعني الفيديوهات كلها الاهل وين؟ ولو هي وصلت للعجائز والشياب، العوائل قام تصور كليتها. فيش فايدة، فيش فايدة. بغت عليها، والله ما ادري. نشوف الفيديو اللي وراه. سمالة هو سمالة هو سمالة هو سمالة هو. Too much, too much. Not too much, not too much. نفسي اقابل حد فيكم ولو صدفة، هقطع خبره كالكداء المية لما تتجقر تحت منكم. شوف سميرة وصلت للصين، وصلت ما شاء الله. يا اخي ترند سميرة اشتهر وانا بعدني ما اشتهرت. غطوه غطوه غطوه، يلا ما يخالف ما يخالف، يلا مسامحيك مسامحيك. الترند مال الجاموسة اشتهر وانا ما عدني ما اشتهرت، مع العلم انا اصور ومنتج واتعب وما اشتهرت، فهاي بيومين اشتهرت. صدق كذي يا اخي. اشتركوا اشتركوا يا معود يا اخي. هواية اعرف ناس اشتركوا بقناتي وطونا لايك وبعدهم لحد الان بعدهم بالحياة طبيعيين. اشتركوا بقناتي. ويجي واحد ويقول لك البنات مو زاحفات، ادري منو شق القميص مال النبي يوسف؟ ميسي. صدق كذي يا اخي، ترى مو كل البنات زاحفات. وش ربط قصة النبي يوسف بهاي بالبنات؟ والله ما اعرف. اقل ذيك كانت زريخة، كانت كافرة واحنا مسلمين، يعني مو كل البنات زاحفات. يعني هسه احنا ما عرفنا هسه انت من فريقهم لو فريقنا. والله قمنا ما نفرق بين بنية وبين الولد. لا، قلبي مش قادر يا ايش فيك بني؟ ايش فيك؟ سلامات، ايش في قلبك؟ والله شكلنا احنا حاصل بينا سكتة قلبية من وراك. يعني اكو واحد يلبس مناظر بالبيت ما ندري. ويقول هاك لان المشترية ملابس من شنو، يقول هاك اشترينا احنا ملابس، اشتريت على اساس يقول انا اشتريت ملابس. طيب بس انت تشترين ملابس لو شنو تخرجين بينا انت؟ والله ما ادري. يعني انت هسه مش ما تشوفين تعليقات يا اخي كلها سلبية، ماكو بس اثنين ايجابيات. يا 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 شوف شلون. هو اشوف يعني اشوف تعليقات كلها ايجابيات بس اثنين سلبيات، بس عند بنين لا العكس، كلها سلبيات بس اثنين ايجابيات. والله ما ادري. يلا خلينا نشوف الفيديو. سميرة يو سميرة سميرة، انا شاف راس العباس عود عندي لي ما بيعيش، الله شاهد لنا بالسجن. سميرة يو، عاد شو اسوي؟ سميرة يو، سميرة سميرة يو يو سميرة. صدق كذي ايش بيها هاي؟ يعني من صدق هسه، من صدق تطبق الترند على هاي المرة من صدق يعني. تعرف هاي سميرة منية لو قبل يعني صورت وتريد مشاهدات ولايكات، بس اقول الله يرزقني مثل الثقة اللي عندها لو نص الثقة. اشوف الفيديو اللي وراه. الله ادالك عقل، الله ميزك يا حيوان، يا حيوان، الله ميزك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي شو مسوي بنفسه هذا؟ هاي شو يحس هسه؟ شو يحس هذا بنفسه؟ ما كنا عالم من هنا من هنا حتى انقطع عليه، حتى يحس بنفسه. بس هذا شو يحس هذا؟ شو اقول له هذا هسه يعني؟ ما ندري. يا أخي سوى فوقها يرقص النوب، يرقص. اللهم عجل فرجك وقوم القيامة، لأن الزلم تحولت نسوان. لا لا يا الحبيب، لا لا لا، هد هد هد، relax. أشوف الفيديو اللي وراه. ليش بتتابعوني؟ ليش؟ سويت لكم شيء؟ هاي الكائن اللطيف الخفيف مسوي لكم شيء؟ يا تابعوني، يلا يلا. اقول اذلفي اذلفي، لا اهفك بهذه بيدتك، يلا يلا. لا والله لا تابعيني ولا تابعك، كافي لعبان النفس، كافي عادي يعني. روح اقري وراك الدوام حتى تنجحين وترفعين راس اهلك وتشوفين مستقبل زين، لان انت هاي مو مال هاي السوالف، هاي السوالف ما تفيدك، والله ما تفيدك عمو. ولهنا انتهى الفيديو، وان شاء الله عجبكم، واسف لان الفيديو قصير، وان شاء الله الجاي افضل، وفيديو الجاي راح تكون عن لعبة ان شاء الله تعجبكم. وقبل ان ننهي الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتعطونا لايك، وفي امان الله.